لو عندك كحة وعندك بلغم أو كمان لو كنت مدخن ممكن تستخدم استايل سيستين 200 مللي جرام مرتين في اليوم، أو كمان في منه جرعة 600 مللي جرام. ولو محتاج دواء للبرد والرشح ترايمد فلو ممكن يستخدم مرتين في اليوم لكن مش مسموح للحوامل. ولو محتاج علاج دواء كحة آمن الإيفي برونت معمول من الأعشاب 3 مرات في اليوم معلقة بعد الأكل. ولو بتدور على مكملات ممتازة لسوء التغذية والضعف العام وكمان تنفع للحوامل، أقراص فيتيامي ممتازة وسعرها معقول جدا. ولو عندك مشاكل انتفاخ ممكن تستخدم أقراص نيو كاربون.